هذه الآن هي واجهة فرايديز أو فرايدايز، هم بيحكوها فرايديز للاختصار، فرايدايز. هاي الواجهة، هاي واجهتنا المعتادة للسباحة وهيك والقعدات، لأنه في استئجار كراسي وطاولات صراحة حلوة جدا جدا والقعدة حلوة. بس I am alone، فما أعتقد راح آخذ كرسي وطاولة إلا إذا حسيت الجو كويس بستأجر وبقعد على الكرسي وبحط إيدي على الكرسي الثانية وإيدي على الكرسي الثالث وإيدي الرابعة دي على الكرسي الرابعة وبحجز كل الكراسي. وهيني بدي أوقف هون